هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير. اليوم بنات رجعت لكم بفيديو جديد، فقبل ما نبدي بالفيديو حطوا لايك واشتراك وتفعيل جرس التنبيهات حتى كل ما انزل فيديو جديد يوصل لكم اشعار. وخلنا نبدي بنات بالفيديو. فيديونا اليوم عبارة عن يعني الروتين اليومي، وهمتين تنظيف وعندي مفاجأة لكم بالفيديو، فخلوكم ويانا. اول شي بنات هنا راح نسوي الغداء. طبعا ما بديت لكم من اول اليوم، يعني من الريوق، لا يعني قبل. فهنا هذا اللحم وحطينا عليه بصل، طبعا راح نسوي مرقة شبزي، يعني راح نقلبهن هيك شي او يعني نقلبهن او نخلطهن نفس الشي. هنا بنات بعد ما حمس اللحم وطبعا نزل الدهن مالته، واحنا هماتين حطينا له دهن او زيت. فبنات حمسوا اللحم كلش زين. طبعا بنات فيديو اليوم كلش بسيط. وهنا هذا حطيناه. وهنا سلقنا اللوبيا. وهذه بنات سودة قليل حتى تستوي أسرع. طبعا بنات دير بالكم، ليش؟ لأنه من تعوفوها عنا راح تنزل شي مثل الوغف، فدير بالكم يعني نصوا النار عليها. وهنا بنات عفنا الغدا على النار يستوي. وهذه مالت الصلاة، قصدي يعني اللي نحط عليها التراب وكذا والقرآن، صبغناها لون جديد. وهنا بنات هذا الغدا خلص، يعني حطينا عليه اللوبيا. وهنا بنات سويت كوكيز، راح انزلكم الطريقة ان شاء الله. وهذه بنات هي المفاجأة. صبغنا البراني او الاستقبال مالتنا لونه ابيض. طبعا ما صورت لكم هواية، فهو مبين خشن بس هو كلش ناعم. وهنا نزل صبغ يعني عليه، بس كان كلش صعب انه نطلعه. وهنا بنات حطينا لاصق خاص الهن حتى ما يجي الصبغ. طبعا احنا راح نلحظهن بعدين. وهنا نزل شوية صبغ من صبغنا عليه، بس عادي راح نجيب له لون مثله ونسويه. ويعني هذا بنات. وهذني شلناهن ليش؟ لانه كانن كلش مخربطات بنات وكذا، فشلناهن وصبغناه من الداخل ابيض. طبعا بنات كان هذاك اللون كلش ما حلو، ونسوي البراني او الاستقبال كلش صغير. وهنا هذا الشباك همتين صبغناه لون ابيض، والباب من الداخل همتين صبغناه كله، يعني صبغناه. وكان من الخارج مصبوغ ابيض بس من الداخل لا. وهذا بنات يكون شكل الاستقبال، طبعا كلش حلو، وحسيناه انه هو كبر يعني، وذاك كان لون كلش ما حلو يعني. طبعا ما لكم دخل بالدرج. وهذني بنات هماتين غلفناها، طبعا احنا راح نلحظ بعدين الصبغ. وهذه بنات حالتنا بعد ما خلصنا الصبغ، طبعا نظفنا شوية اكيد لازم. وهذني المخدات والبردة كلهن هنا. طبعا بنات هن نظيفات، بس شنو يعني وخرناهن حتى نقدر نصبغ. وهذا يكون شكل الاستقبال. وبس بنات لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو حطوا لي لايك واشتراك، ومع السلامة. وإن شاء الله أنزلكم طريقة الكوكيز.